كاع دوك les points اللي الناس كانوا كيعاتبوا الركراكي عليهم، جا هو دارهم. يعني مثلا باعوف، حريمات. اللعابه تيلعبوا. شوف دابا المشكل كما راه قال حمزه، جاب لك شنو هو المشكل اللي كان عندنا هنا مع الركراكي؟ دابا اللعابه جابوا لك كاملين جاهزين، كلهم تيلعبوا في فراقيهم. العيب الوحيد اللي كان عند الركراكي هو كان كيتعامل مع المجموعة كفرقه، كان كيتعامل مع les choix اللي كيدير كان هذه فرقته. ممكن يحتفظ على شي لعابه واخا ما يكونوش compétitifs في فراقيهم وما تيلعبوش، وتيقول لك لا راه انا خدام بواحد المنظومة وهذاك اللعاب راه كيفاش غيفيدك هو ما لاعبش. وهبي ما اعتمدش هاد المعايير اللي تتقول فيها انت يا دابا، sinon كدير ليه شي حاجة غلطه على ظهره هو كتلصقها. يعني كيبان لك هادو اللي هادو كلهم عندهم تنافسية، كلهم تيلعبوا. خيد جوج ولا وكتبقى كيبقاو قناعات ديالو واخ وشوفه ديالو.